السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الإخوان غادي نشرحوا هاد الراجل الأحمر وهذا الراجل الأخضر اللي كيتمشى، كنلقاوهم دائما في ال feux rouges ديالنا عند ملتقيات، عند المدارات أو ممرات الراجلين. بمعنى الإخوان ملي كيكون شاعل لي الضوء الأحمر فالراجل واقف، ما خصنيش نقطع، يعني لا يجب على المشاة العبور لضمان سلامة وتجنب الحوادث مع المركبات. بمعنى إلا قطعت وأنا شاعل لي الأحمر كراجل، أنا باغي نقطع وشاعل لي الأحمر والطوموبيلات شاعل ليهم الأخضر وقطعت راه كنعرض سلامتي للخطر. بمعنى الإخوان تا كيشعل لي الأخضر، كيشعل لي الرجل الأخضر اللي كيتحرك، عاد يمكن لي نقطع، يعني كي مسموح للمشاة عبور الطريق، يعني يشير الضوء الأخضر أن الطريق آمنة يمكن لي نقطع، حيت لحقاش الطوموبيل كيكون شاعل ليهم الأحمر وأنا كراجل شاعل ليا الأخضر يمكن لي نقطع بأمان. وضروري خاصني نرد البال، حيت لحقاش كاين شي وحدين بعض السائقين الله يهديهم كيحرقوا الضوء الأحمر. بمعنى أنا واخا يكون شاعل لي الأخضر، يعني واخا يكون شاعل لي الأخضر كراجل باغي نقطع الطريق وهما شاعل ليهم الأحمر، كاين بعض السائقين المتهورين كيسميتو كيحرقوا الضوء الأحمر. بمعنى نرد البال، واخا شاعل لي الأخضر ونقطع خاصني نرد البال. كنتمنى هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، وقبل ما تخرجوا من الفيديو نديروا معكم اشتراك وشي like الى عجبكم الفيديو.